السلام عليكم خوتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. كالعادة وكما عودناكم، شوفوا اليوم مع من رانا. سيمو. سيمو. قادر. قادر، toujours مع الشبيبة تاعنا. شوف، غادي ندير مسابقة مع الشبيبة ونشوف شكون اللي يربح. نبداو مع خونا اسلام. اسلام. اسلام، وراك تشوف هذه اللي تمشي قدامنا؟ هذه اللي راهي هنا قدامنا. واه، مالها؟ شي هذا؟ النمرة، ما مرت اكسمو بنت النمر. سيد مريض اخوتي، انا مش في الغابه، رانا في jardin. نميرة، النمرة. الله يهديك، نروح نشوف عبد الله. عبد الله، هذه اللي تمشي قدامنا شنو؟ فانك فانك. مانيش في الصحراء عبد الله، l'équipe nationale تلعب غدوه اليوم. فانك فانك. هذه قطة يا خوتي. قرطان. هذه قطة يا خوتي، هذه قطة. ما علينا، شوفوا، صح، نعطيكم سؤال. عبد اسلام، نبداو بك. صح. اسلام، تكون مشومر مشومر. ايوا. ايوا، نجيب لك هذه القطة نعطيها لك، شدير بها؟ ادي انا زلت راكي تني انا، والله تنبيعك صاحبي، نبيعها ونبيعك ونبيع كاع الزلط راكي تني انا بحال اللي راني فيها دروك ديما تشكرش كاع. تشوفوا، عندك بصح قارة لما تبيعها؟ ها نبيع اودي هذوك الشيرات اللي راهم يطلعوا الشاشره، هذوك اللي جايين cute، يطلعوا هذيك تاع احب القطط واخاف زعما راك فاهم، يطلعوا قطوطه بغيهم ومنها ويصوروا معاها. هذوك اللي يديروا في story هذوك، من منكم يحب هذه الكائنات. بديت تعرف صلاحك. لازم خويا هذه. روح عند خونا عبد القادر. عبد القادر، كون نجيبوا لك هكا قطة شدير بها؟ انا نبيعها لواحد عنده الفيران بزاف في الدار، بالك يتهنى منهم. ما انت تخمم على الناس. انا نخمم على الناس. الله لا يستعرف فيك. ما يشري لا دواء تاع الفار لا والو، يشري قطة ويتهنى. نزيدك سؤال، شدير بها القطة مرة ثانية؟ يا ودي فكرتني، ودي عندي المراة مهبلتني، خاف مقطوطه، عندها فوبيا مقطوطه. هيا. ايه، كتلتني، جيب حليب، جيب سكر، جيب لها قطة هذيك هنا تبلع على ال chambre. عاودي يا خوتي، هذا مريض السيد. عبد القادر، نزيدك سؤال، شدير بها؟ انا غيظوني شناوه مساكين والله، تسيبهم هاك نحوسوا على قطة، نبيعها لهم بالسومه وصاي على نعيرهم. صعبين اني معاهم خوتي. وانت ايش؟ وانت؟ دير بقطه؟ سؤال صعب هذا، ديتو كاع شنو ندير بها؟ عندي شنو ندير بها؟ نخون بها. وشاب بونكا. لا لا، كاك اللي معلق كاش حوايج في السما، كوفيرطا، هيا نقيسها عليها ونجبد بها. ايوا انتوما تكونوا مشومر ونجيب لك قطيه، شدير بها؟ الواحد يخلينا في ال commentaire، ايوا تاع من الاجابة اللي عجبتك تاع الشبيبة. تحياتنا لكم، سلام.